Aslema, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui, Inch'Allah, باش نحكيو على l'orientation universitaire. Donc باش نحكي من الأول على l'orientation en général وبعد باش ندخل en détail في السوجي نتاع prépa et prépa intégrée. باهي. Donc قبل كل شيء je me présente. Donc je m'appelle Hossein Jeddo, je suis étudiant en deuxième année cycle ingénieur informatique, spécialité génie logiciel. Donc قريت في إيساد سوسة, عملت prépa intégrée. وبعد تعديت cycle ingénieur, voilà, توا deuxième année. باهي. Concernant l'orientation, donc اللي هي حاجة importante على الآخر باش تحدد مستقبلك, باش تحدد على الأقل جزء كبير من مستقبلك, وباش تحدد الخدمة اللي باش تخدمها. دونك برسمي لازمك تخمم بالباهي وتعرف شنو تحب. باهي. concernant سوق الشغل الحقيقة في تونس تعب شوية. فما 4 ولا 5 حاجات هما معروفين مازالوا مطلوبين, اللي هما الميديسين. كان انت عندك معدل باهي وتحب الميديسين, دونك الميديسين مازال فيها مستقبل. المشكلة الوحيدة انه القراية متاعها صعيبة وطويلة. فما المعلمين زاد ننصح بها على الاخر اللي يحب يكمل معلمين. دونك 3 سنين قراية بعد الخدمة بريسك مضمونة, وخمم في بوان اللي هي الراحة. بالنسبة للمعلم عنده 3 شهور راحة في الصيف اللي هي حاجة مهمة على الاخر, والفلوس سامخش. فما البروغرام ميديكال الحقيقة ما عنديش فكرة عليه كبيرة, اما يقولوا فما حاجات مطلوبة, وبيان سور الانفورماتيك, وزاد فما المحاماة والقاضي وكل حاجات هذيك زاد سافا. باهي. باش نحكي على السبيسياليتي نتاعي اللي هي الانفورماتيك. باهي. الانفورماتيك نجم تمشي لها كي تعمل بريبا عادية, دونك تقرا 2 ans que ce soit MPI ولا PC. MPI معناتها ماد فيزيك انفورماتيك, و PC فيزيك شيمي. يظهر لي كان جماعة باك مات ينجموا يمشيو MPI, والباك سيونس والباك تكنيك يمشيو PC. باهي. دونك البريبا العادية المشكلة فيها انك القراية متاعها الساعة اصعب برشا من البريبا انتيغري, فيه مات فيزيك وكل بلو ديتايي وبلو كومبلكس. والحاجة الثانية انك باش تعدي كونكور ناسيونال بعد دوزيام اني, باش تعدي كونكور ناسيونال كيما الباك, دي زيكزامان في تونس كل كيف كونكور. فوالا باش تعدي كونكور, وحسب الكونكور حسب الريزولتا باش يحسبوا لك السكور نتاعك والرون, وسولون رون هذاك باش تختار سبيسياليتي في ايكول دانجينيور. دونك فوالا. دونك اللي يحب يمشي انفورماتيك بالرسمي ننصحو يعمل بريبا انتيغري. علاش؟ خاطر القرايه اول حاجه في البريبا انتيغري اسهل. دونك هذه بار اكسبيريونس, خاطر عندي صحابي ديجا يقراو بريبا عاديه وانا قريت بريبا انتيغري, وبالرسمي فما فرق كبير في القرايه في بريبا انتيغري اسهل برشا. ما نقولكمش سهله, ديجا اللي باش يمشي بريبا انتيغري باش يلاحظ الريتم ولا اقوى, وتحس روحك في حاجه جديده, معناها قرايه صعيبه. اما اسهل برشا من البريبا العاديه. بلوس عندك دي ماتيير تاع انفورماتيك, سورتو في الدوزيام اني بريبا عندك برشا ماتيريال تاع انفورماتيك يعاونوك باش تنجح. وكيف في البروميير اني عندكم دي ماتيير كيما الالغوريثميك يعاودوكم بريسك البروغرام تاع الباك, بلوس يزيدوا عليه شويه, وعندكم تقراو زاد اللونغاج سي. حاسيلو فما ماتيريال يعاونوكم على الاخر في النجاح. وبيان سور فما المات وفيزيك هذوكم ديما موجودين بريسك. باهي. عشان باش نحكي اخر. باهي. في البريبا انتيغري زاد ما فماش كونكور ناسيونال, فما كونكور سور دوسي, معناتها يحسبوا لك المعدل نتاعك. بون يحسبوا لك السكور نتاعك سولون البروميير اني ودوزيام اني بريبا, وسولون سكور هذاك ياخذوا 80% الاولانيين يتعداو سيكل انجينيور, وال20% الاخرانيين ما يتعداوش, بون يعديهم تروزيام اني ليسونس. دونك بريسك سيكل انجينيور مضمون لاي واحد يخدم على روحه. دونك انت جوست لازمك تجي تجي بارمي لي 80% الاولانيين باش تاخذ سيكل انجينيور. دونك فريمون حاجه فرق كبير معناتها. دونك ننصحك كاين انت ناوي على الانجينيور انفورماتيك, ننصحك اعمل بريبا انتيغري. باهي. اللي يحكي على الدبلوم والفورماسيون ودرا شنو, راهو في الاخر باش تخرج بدبلوم ناسيونال دانجينيور كيما اي ايكول دانجينيور اخرى. باهي. باش نحكي على الفورماسيون بالنسبه للفكيت. نحكي على الايساد سوسه اللي هي قريت فيها, الفورماسيون نتاعها باهي على الاخر. دونك ديجا لي زيتيديون اللي تخرجوا من الايساد معروفين معناتها كومبيتون على الاخر.
وراو بالنسبه للقرايه في الانفورماتيك قد ما باش تلقى الفورماسيون باهيه في الفاك، ما انت ديما لازمك تحاول تتعلم حاجات جدد، خاطر الانفورماتيك ديما فما تكنولوجي جدد يجيو جدد، معناتها صعيب برشا باش تعمل برشا على الفاك. دونك الفاك انك تستعملها باش تاخذ الشهاده نتاعك وتقرا وتجيب معادليك وتنجح وتاخذ الشهاده نتاعك. ومع القرايه نتاع الفاك تدخل في دي كلوب، تتعلم وحدك حاجات جدد. فما في اليوتيوب دي فيديو، فما في اليوديمي، فما في برشا سيتات تتعلم حاجات جدد. دونك تتعلم التكنولوجيا نتاعك ولا تكون خذيت الدبلوم وحاضر لسوق الشغل. بون هذه بوان اخرى تو نحكيو عليها في فيديو اخر ان شاء الله. مي خلينا في البوان تاع الاورينتاسيون. كيما قلت لكم دونك قلت لكم اللي برسمي القرايه في البريبا انتيغري اسهل برشا. دونك كان انت ناوي على الانفورماتيك يمشي بريبا انتيغري من غير ما تخمم. فما برشا فاكيت تاع بريبا انتيغري. فما ايسات سوس هذه عندها برشا قديمه برشا، معناتها من 2009 فما فيها بريبا انتيغري. فما جدد، فما الانسات زاده. بون باش نحكي توا على الفرق بين ايسات سوسه وانسات. باهي انسات كيما تعرفوا السكور نتاعها عالي برشا، دونك الكومبيتيسيون فيها اكبر برشا. كان انت معادليك 16 ولا 17 ننصحك بالرسمي، ننصحك امشي ايسات سوسه. غادي تلقى روحك مع جماعه اقل منك شويه، دونك باش تلقى روحك مرتاح شويه في الخدمه. خاطر ما تنساوش راهو ياخذوا كان 80%. بون كان اونتر بارونتيز اللي هي ديجا برشا 80%. دونك ياخذ 80% من الناجحين في الدوزيام اني. دونك انت في الانسات باش تلقى كومبيتيسيون كبيره على الاخر، لازمك خدمه اكثر وتعب اكثر، خاطر فما ناس ديجا هما طايرين. دونك ننصحك بالرسمي، ننصحك كان انت زون 16 17 ما تحطش انسات. صحيح تنجم تخلط لها، اما باش تلقى روحك تلعب برشا على نفس الحاجه بريسك. باهي وفما فاكيت جدد كيما في بنزرت وفاكولتي دو سيونس في تونس وكل زيد كيف هذوكم فيهم نفس الدبلوم. دونك انت حاول اختار، كان انت تسكن في بنزرت باغ اكزومبل حط فاكولتي دو بيزيرت، هذيك فاك دو سيونس دو بيزيرت في بريبا انتيغري. وما يهمكش في سكور حاجه ثانويه على الاخر، معناها مش معناتها السكور نتاعها ضعيف معناتها هي خايبه، لا ما عندها حتى معنى. هذيك حاجه مربوطه بالعرض والطلب.